الخير عليكم، أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم المميز حديث البلد. طبعا كلكم متعودين إننا بنذيع كل جديد، وحلقة النهاردة حلقة تختلف تماما عن باقي الحلقات، وهو موضوع مميز عن الميتافيرس. إيه هو الميتافيرس ده؟ الميتافيرس أو العالم الافتراضي، وهي رؤية جديدة للمستقبل، وهي بكل بساطة كده ثروة مقبلة في تطوير الإنترنت، ويمكن وصفها بأنها الدمج بين العالم الحقيقي الذي نعيش فيه والعالم الافتراضي. يعني إيه الكلام اللي أنت بتقوله ده يا عم أنت؟ أقول لك أنا يعني إيه. يعني مثلا شخص موجود في بيته ومع صديقه مثلا، وصديقه مثلا موجود في مكان تاني، وهو راح وعايز يروح مثلا مكان معاه أو يكون متواجد معاه في مكان. يعني مثلا في ظروف زي اللي احنا فيها أو واجهناها أو مرينا بيها في ظل فيروس كورونا، كان كل الناس متواجدة في بيتها. الميتافيرس ممكن تخليه يتواجد في مكان العمل وهو بيكون قاعد في بيته، يعني يروح شغله وعمله وهو موجود في بيته عادي جدا. احنا في عالم افتراضي يعني بقى. طبعا زور المصطلح العلمي للميتافيرس، فيسبوك قررت إنشاء كيان ميتافيرس بحيث أن الكيان أو الشركة يكون هو المظلة التي تضم شركة ميتافيرس بشركة فيسبوك السابقة مملوك الميتافيرس، كذلك وواتساب وانستجرام وماسنجر، وصارت جميعا مملوكة لشركة الميتا بدل ما كنا نقول إنها مملوكة لشركة الميتافيرس. هنوضح لكم أكتر عن موضوع الميتافيرس بعد الفاصل، انتظرونا. Audio Jungle. ورجعنا لكم بعد الفاصل أعزائي المشاهدين، ونكمل معاكم موضوع حلقتنا وهو الميتافيرس أو العالم الافتراضي. ببساطة كده، العالم الافتراضي هو النت المستقبل. يعني مثلا تقدر تشوف ماتش ليفربول في الأنفيلد أو تتفرج على ماتش برشلونة في الكامب نو من خلال نظارة هتكون موجودة في وقتها، تقدر تحضر بيها فيلم في السينما أو مسلسل، تقدر تتكلم بها أصحابك أو تشوفهم في نوادي شوارع من خلال النضارة دي. كله أكيد بيسأل هل الناس أو العالم بشكل عام قادر أن يعيش العالم الافتراضي ده؟ أكيد طبعا العالم كله، لأن التقنية دي لسه بتتطور، والاتصال حاليا مش سريع إنه يوفر لك خدمة زي دي. في المستقبل هيكون موجود خدمة الاتصال 5G، فهتكون سرعة الاتصال فائقة جدا، فهيكون تطبيق التقنية أفضل من دلوقتي وناجح. بس طبعا هم بدأوا يجربوها بشكل بسيط في ألعاب. مثلا بتسألوا أكيد هو ما هو الميتافيرس؟ هي أيقونة في ظل المبالغ الهائلة التي ترصد شركات الإنترنت الجديدة، وفي ظل الجنون من الأشخاص والشركات والاعتماد على التكنولوجي. وسينتشر الميتافيرس خلال السنوات المقبلة، خاصة مع بدء التعافي من جائحة فيروس كورونا وعودا للحياة إلى طبيعتها. بس محدش سأل نفسه هل هي الميتافيرس دي ملهاش تأثير على الناس؟ لا طبعا ليها تأثير سلبي وتأثير إيجابي جدا. لها تأثير طبعا على الأطفال وعلى الكبار. هنقول لكم على التأثير ده بعد الفاصل، انتظرونا.
لكم بعد الفاصل أعزائي المشاهدين ونكمل مع بعض موضوع الميتافيرس، وهو موضوع مميز كاستكشاف المناطق المختلفة والمناظر الطبيعية وحضور الدورات التدريبية. وتكتسب هذه الفئة من العوالم الافتراضية شهرة وشعبية مع مرور الوقت، حتى في المنظمات التعليمية والسياسية والاجتماعية والرياضية والثقافية والترفيهية. طبعا أكيد في مميزات الميتافيرس، منها أنه بيفيد في الحالة التعليمية. طبعا إحنا كنا عارفين أن دلوقتي المدارس والكليات بتستخدم منصات عبر التواصل الاجتماعي. طبعا أكيد في ظل التقديم التكنولوجي والميتافيرس في المستقبل هيكون في تطوير أكتر من المستقبل. كمان إن الميتافيرس في المستقبل ممكن إن هي تكون أداة لتنمية عقول البشر والذكاء الاصطناعي. وده طبعا زي ما قلت لحضراتكم ان استخدامها للناس بطريقة صحيحة بيكون في فايدة ليهم، او الميتافيرس ملهاش اي تأثير على الانسان او على المجتمع بصفة عامة. التأثير ده بيتمثل في هذا الواقع الافتراضي الجديد، هو واقع بديل للواقع الحسي يحول العلاقات الاجتماعية، كما سيكون لمشروع الميتافيرس تداعيات تربوية خطيرة. والعالم الافتراضي لأنواع كثيرة جدا، منها العوالم الترفيهية وهي الألعاب والبرامج الترفيهية للأطفال والكبار، والعالم الافتراضي. وطبعا دي بتكون بترتبط بالخيال العلمي والعوالم الافتراضية الاجتماعية، مثلا كمثل استكشافات المناطق المختلفة والمناظر الطبيعية وحضور الدورات، لأن تكتسب هذه الفئة الافتراضية شهرة وشعبية مع مرور الوقت الذي نمر به. يعني ببساطة كده مثلا ممكن انت وصاحبك تلبسوا النظارات عادي جدا وتنزلوا تيم مع بعض وتخرجوا وتقابلوا بعض في مكان، في الشارع، في نادي، في كافيه، في مطعم، زي ما انتم محددين طبعا. وعلى يعني مش انت وصاحبك بس، انت ممكن ومجموعة من اصحابك حسب التيم اللي انتوا نازلين فيه مع بعض. وده ممكن الاماكن اللي انت عايزها طبعا تروحها، اي مكان انت عايز تروحه من خلال النضارة دي انت واصدقائك او مجموعة الاصدقاء بتروحها. بيكون عليها برامج دراسية وتحضير دروس من خلالها. طيب يعني كده فيها فايدة كبيرة للاطفال، بتنمي الذكاء الاصطناعي ولها فوائد كبيرة جدا. طبعا زي ما حضراتكم فهمتوا كده بالظبط ان موضوع الميتافيرس ان انا ممكن ان انا امارس حياتي طبيعي جدا. يعني في ظل فيروس كورونا لو موجود الميتافيرس ما كانش طبعا كنت اقدر ان انا امارس العام الدراسي بشكل طبيعي جدا. طلبة الكليات والجامعات تمارس دراستها بشكل طبيعي، وطلاب المدارس الابتدائية والية، كل الناس اللي تقدر تستخدم تطبيق الميتافيرس من خلال النظارة. او طبعا اقدر ان انا امارس بيه حياتي. هو طبعا اكيد زي ما قلت لحضراتكم انه له سلبيات وله ايجابيات. سلبيات ان انا ممكن اعيش مع البرنامج ممكن يدمر العامل النفسي بتاعي. يعني انا لو استخدمت الميتافيرس ان انا عن متعتها مثلا ان انا البس النضارة واقابل اصدقائي ونخرج نروح نوادي ونركب عربيات ونتفسح، ويبقى انا هدمر العامل النفسي بتاعي. يبقى انا طبيعي جدا ان انا كده مش هشتغل ومش هعمل اي حاجة ومش هعرف امارس حياتي الطبيعية اللي انا كنت عايشها. طيب انا استخدم الميتافيرس ان انا ممكن مثلا زي ما قلت لحضراتكم في بداية الحلقة ان انا ممكن اتفرج مثلا على ماتش ليفربول في الانفيلد عادي طبيعي جدا من خلال النضارة ومن خلال التطبيق. وطبعا بيبقى فيه جلافزات، وطبعا في بعض الاشياء لازم تبقى موجودة من خلال برنامج الميتافيرس عشان تقدر ان انت تعيش العالم الافتراضي انت وجميع الاصدقاء اللي بيكونوا متواجدين معاك. طبعا مش شرط ان انت تمارس او مش شرط ان انت تروح مثلا تتفرج على ماتش او تروح سينما او تخرج اي مكان انت عايزه ويكون معاك حد. عادي جدا انت تخرج لوحدك، بس ده طبعا زي تطبيق الفيسبوك او الواتساب لازم نكون احنا اصدقاء عند بعض عشان نقدر ان احنا نخرج مع بعض من خلال الميتافيرس. يعني انا لو مش صديق عندك
يعني زي الفيسبوك، انا مثلا لو مش صديق عندك فانا ما بشوفش مثلا اخبارك، ما بشوفش منشوراتك، ما بشوفش اي حاجه تخصك. في فرق، انا لما اكون صديق عندك فبتبقى منشوراتك بتبدا ايه، بتبقى قدامي كده مثلا بشوفها. اول ما بفتح الفيسبوك مثلا بلاقي الاخبار بتاعتك، اي حاجه انت نشرتها بتكون موجوده قدامي، بخلاف ان انت ما تكونش موجود عندي خالص. طيب دلوقتي انا وصديقي مثلا عن نستخدم تطبيق الميتافيرس، وانا دلوقتي عايز اخرج مثلا، هنتفسح مثلا او هنخرج مع بعض، نروح نادي مثلا، هنروح اي مكان، كافيه، اي مكان هنخرج نروحه مع بعض. بتواصل معاه طبعا من خلال التليفون، وبيشغل التطبيق وانا بشغل التطبيق، وبنبدأ ان احنا نخرج مع بعض واحنا في نفس المكان بتاعنا، ما بنتحركش، احنا قاعدين في بيوتنا وقاعدين في مكاننا. بس احنا دخلنا احنا كده في العالم الافتراضي. خلاص انت لبست النضارة وفتحت التطبيق بتاعك وخرجت وحددت مكان نتقابل فيه انا وصديقي، وبنتقابل طبيعي جدا، وبنقضي الفسحة بتاعتنا أو بنروح المكان اللي احنا رايحينه، وبنقضي فيه الوقت الممتع طبعا. بس طبعا زي ما قلت لحضراتكم، لو تماديت مع الميتافيرس ان انت تستخدمها في كل الاوضاع اللي انا بقول لحضراتكم عليها، طبعا ده بيأثر عليك جدا وغالبا على الاطفال. فطبعا يعني الميتافيرس ما ينفعش طبعا نستخدمه في حاجات مضرة عشان ما نأثرش على نفسنا. هو تطبيق خطير جدا جدا، وانا بنصحكم كل من هو يستخدم الميتافيرس في المستقبل فهو يستخدمه في الاشياء المفيدة. وبكده نكون خلصنا موضوع حلقتنا النهاردة وموضوع الميتافيرس الافتراضي. وقبل ما نختم حلقة اليوم أحب أن أذكركم بافتتاح شركة AMS Arab Media Screen، شاشة الإعلام العربي، من بداية شهر 11. وأخيرا أشكركم جميعا أعزائي مشاهدي برنامج حديث البلد على حسن استماعكم، وإلى لقاء آخر في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.